ويلحقني نوض الصباح هكذا نلقى appel تاع واحد فتحي تيغانا اللي كان في ابصال، حكيت لكم عليه من قبل. عيط لي فتحي تيغانا، واش كاين؟ عاود عيط له، واش ما سحقوا والله. عيط له وقال لي راني مخلق وما مات وكوبا. وين اللي مات؟ شكون هو اللي مات؟ خلاني مشوكي. وكي يا باديس يا واحد، l'essentiel نعرفو، فاهم؟ واش كانوا صحابي بزاف تما، كانوا صحابي بزاف في ديك في صربيا. هيا مهم، عاود عيط فتحي، قلت له فتحي ثبت روحك صحيبي، شكون اللي مات؟ فهمني شكون اللي مات. او قال لي باديس هو مات. وعاود coupa، قال لي راني في السبيطار مع la police ومنا، وعاود coupa. راك فاهم؟ باديس مات. باديس انا نعرفه خير منهم كامل، راك فاهم؟ parce que في اسطنبول نرقدوا كيف كيف برا. شوف في اسطنبول عمار شهرين الاخرين، شهرين وانا بايت برا في اسطنبول، نبات في الجامع انا وباديس، شهرين وانا بايت برا في اسطنبول. المهم اي l'essentiel، واش راح نقول لك، choc كبيره، ما زلت ما فهمتش كيف حتى مات والله، فاهم؟ اي مهم، انا قاعد هكذا خدمت السيد كيف مات. عاود عيط لي خوه، قال لي زكي، قال لي انت مع باديس كي مات ومن. قلت له انا والله ماني معاه، قلت له مازلت ما تلاقيتوش اليومين هذا، قلت له اليومين هذا، قلت له اليومين هذا ما مازلت ما تلاقيتوش، فاهم؟ من عقب من صربيا ما تلاقيناش بعضنا. وصح وكنا نهضروا مع بعضنا، وفي ديك الليلة في الليل هضرت معاه، قاعد نهضر معاه كي رجعوني قبل قصطفى اللول، قبلها بيومين كي راح ندير الرحلة على هنغاريا، مدي ال groupe ورايح زعما ما نوليش. هضرت معاه، قلت له راني خارج وقال هذه المرة ما نوليش. قاعدين نحكي وقال لي ربي معاك، قال لي ثاني انا نخرج وكرهت ومنا تقول قاعد يقول لي نحبك وراك خويا ومن قاعد يودع. شغل هذيك هي اللحظة الاخر مرة مازالوا les vocaux عندي، قسما بالله من ذاك ندخل نسمعها. هيا l'essentiel شو قال يودع عمار. هيا المهم بديت نبحث، عيط لي خوه، قال لي السيد كيف مات، كيف مات هذا بادي؟ قال لي كيف مات بادي ستاك معاه من. قلت والله ماني معاه، مازلت ما تلاقيتوش. قلت له اليومين هذا مازلت ما تلاقيتوش، قلت له ملي خرج من تركيا ما تلاقيتوش خلاص. قلت له، قال لي كيف؟ قال له كان معاه فتحي ومنا، وقال له في السبيطار وكيف. يا ودي نقول لك شحال نقول لك عمار خويا، choc كبيرة وصاير فيها choc صاحبي، جاتني واحد choc كبيرة وصاير، قعدت مشوك parce que السيد نعرفه وصاحبي كان معايا، كنا حابين ندخلوا كيف كيف، كنا فاهم شغل كان عندنا حلم واحد، كان risquer وكيف كيف كلش كيف كيف. المهم بديت نبحث، انا خدمت لي في راسي السيد كيف مات، قتلوه ضربوه، مات في غابه في صربيا، فاهم؟ السيد كيف حتى مات عمار خويا، راحوا داروا رحله، كانوا في بيروت، راك فاهم؟ كانوا في الاخر سمبور، كانوا في سمبور. سمبور جاي مع حدود تاع كرواتيا، بين صربيا وكرواتيا كاين في سمبور واحد الطريق تاع ال train. طريق ال train، طريق ال train هذيك ال train تاع القمح، يشارجيو فيه القمح، راك فاهم؟ انت تدخل في وسط الكاميو تاع ال train وتتمونطي، يدخل بك لصربيا ويديك حتى للطاليان. الكاميو هذاك يدخل حتى للطاليان، راك فاهم؟ هذاك ال train يدخل بك حتى للطاليان. باديس كي راحوا يتمونطاو من هذيك، فاقوا لهم، تحلبوا لهم، هبطوهم، رجعوهم. كي رجعوهم جاو مروحين مع الطريق، راك فاهم؟ كي جاو مروحين مع الطريق l'autoroute، جات عقبوا واحد الطوموبيل، واحد صربي. l'essentiel واقفين يمشيو كما راهم، فتحي قال لي فتحي انا واقف منا وزيكو البليدي واقف قدامه، وبادي جاي منك شغل كنت تاع الطريق، راك فاهم؟ قال لي كي جات عقبه الطوموبيل، قال لي كي جات عقبه الطوموبيل عمار خويا، قال لي كي خبطات الطوموبيل، قال لي شغل رمشت عينك، فيها بسرعة البرق خويا، كان السيد قدامهم ما لقاوهش، بداو يحوسوا عليه ما على بالهمش، même pas ما طاحش قدامهم ولا. كي ضربته الطوموبيل خبطاتو بحثاتو direct لل fossé، فاهم؟ طيشاتو direct لل fossé الطوموبيل. لحقوا ليه لقاوه direct يلقف direct سيد، فما déjà فارق الحياه، مات فم.